اليوم ميمتي باش تفيدكم بالوصفة الكاملة الكسكسي بعصبان السردين، باش تكون هذه الحلقة العاشرة من سلسلة كسكسي ميمتي. قولولنا انتم منين تعملوا عصبان سردينة كيفنا ولا وشنو تسميوه. توا بعد ما نحضروا العصبان متاعنا ونقليوه، نحطوا كاس زيت زيتونة في القدرة ونقليو الفلفل. بعد ما نقليو البصلة نزيدوها كعبتين طماطم، نقليوهم شوية ونزيدو الملح، وعلى الكيلو نحطوا 3 مغارف طماطم الله وجوهم بالباهي، ونزيدو 3 مغارف فلفل احمر، تعرفون نحبوا الحر نحن. نمرقوا بالماء ونزيدو بصلة، اللي يحب القراع ينجم يحطه. تو نبلو الكسكسي متاعنا بالماء ونكسكسوه، ومن بعد نحطو زيت الزيتونة ونعاودو نكسكسوه بالباهي. والكسكسي متاعنا في الكسكاس ونحطو كعب السردينة متاعنا في المرقة، خليوه يفور طفيرة الأولى. تو كي تحضر الطفيرة الأولى متاعنا نحطو البطاطا، نبلو الكسكسي بالماء ونعاودو نكسكسوه كما تراو ميمتي تعمل. تو نرجعوه يفور طفيرة ثانية. وكي تحضر شوفوا العصبان كيفاش طاب، نحطو فلفل اكحل مع الكسكسي ونسقيوه بالصوص متاعنا. وتوا نزينو الصحن. كان عجبكم محتوى متاع يوم ميمتي تابعونا على القنوات الكل.